اهلا وسهلا فين دايرين. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نبدا نكمل معكم سوبر ماركت الجزء الثاني. حنا دراري وقفنا كان هو داكشي وصل هنايا عند الفلوس 495.20 دولار. غنشوف داير شي حوايج ولكن واخا باقي داكشي عامر. خلينا نكملو هداكشي كامل. يلا سير، خاص دابا يجيو عندنا الناس. هاي وحدة. نعم دابا الدراري غادي نشري هادوك الشي وغادي نكبر المحل، باقي غادي نزيد شحال من حاجة. شو باقي؟ ما قدر باقي داكشي غالي. وعلاش اخرين كنمشيو نشريو؟ ها لا هي الدراري شريش 11 دولار زيت. راه الاخر تا هو شرا، شنو شرا؟ جوج قراعي ديال الزيت بصحة. الاخر تم ما لقاش داكشي اللي باغي. يا يا يا. كيلقاو داكشي تقريبا غالي ولا ما كيلقاوش؟ كيلقاوه تام ولا؟ هاي وحده. ديروا اخيرا دراري كتجي عندنا عاوتاني كتشري داكشي، خاصها هاد 27 دولار دراري خاصني نرد ليها بصحة. اوي راكم دايرين كملنا السلعة كاملة اللي عندنا كملناها. دابا الدراري غنجي باش ناخذ وحدة أخرى. نجيو هنايا. العز داير نحاول دراري باش نجمع الفلوس ونشري الثلاجة. لا الدراري علاش ما شريتش هاد الكبيرة هادي؟ دابا 400 وتبقى عندي 100 وشي حاجة. هاديك الثلاجة ماشي دابا، ناخذ هادي، ناخذ هادي وهادي. 519. سيدي نشريو هادشي ونتسناو نسربيو. هاي وصلتنا هاد الكبيرة. وي هوب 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 هوب. خاصنا دراري نكحزها ليه، نقربها مزيان بحال هكا. اش دراري باقي غنحط وحده كبيرة اخرى هنا، وغادي نخلي ديك البلاصة هكاك، وغادي نزيد الثلاج هنايا نكبر المحل، نكبرو المحل. بغيت نكبرو حنا خاصني ندخل هنايا على ما لا هذا غير بغيت نزوق المحل. الا بغيت نكبرو خاصني ندخل هنايا، وهاد نبرك على شي وحده ب900 بحال هادي 900 دولار غادي يكبر مزيان مزيان. دابا الدراري نشريو السلعة. احكرا شي اي اي شحال ديال الكراطين دابا الدراري غنحطو هنايا. دراري بغيت دراري ندير معاكم هذاك، الا بغيت نبيع الحوايج نديرها معاكم. عيكم مطيراش يتفرقعوا. نحط دابا داير كونفليكس حيتصير في حالك. الزيت. لا، ما كفاينيش هداك الشيء. باقي 4 كالعادة نلوحوهم. شوفوا شحال باقي عندي، 1 2 3 4 5 6 7. خاصنا نشري 8 المنتجات دابا. 1 2 3 4. 5 6 7 8 32. خلينا ندير بحال غنديرو صف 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 صف. هاي وحده وصلتنا جديدة، ها هي. اوكي $7 الدراري. هاي وصلتنا حاجة. هوب نديرو لها $12. تمت. الدراري دابا نراجعو هادي هنا نسيلو. هذا الخبز. هاي نديرو لها دراري $8. هوبلا خرجنا درنا لها $8. دابا الدراري باقي نحط الباكل. وصلنا جوج. هذا خبز حتى هو. كنت الدراري نوع، فهمتوا؟ باغي نوع انا خبز. هذا شي هو اولا ما خدتوش خبز. علاش خبز؟ وصلت للمستوى الرابع. جازتني هذاك صافي. معليش معليش معليش. هادي دابا ديال نحطوه هنايا. خرج داك الشيء رخيص باش يشاف ليا. cornflakes دراري هادي وغنزيدوه هنايا. داكشي غادي يشاط ليا دراري. كمل عاد داكشي غنشاط. باقي وحده. اش نديرو هادي؟ الدراري باقي لي الاشاطه اللي 3 الكراطن عامرين، كلهم عامرين. هذا عامر بالخبز، هذا عامر ما عرفتش دقيق واقيلا، هذا شي بالخبز. 1 2 3 هوبلا. لا ما حليش. تقول قلت يكونوا واقفين هي ما تقول شحال باش نحط الحل او قضانيه. نرد لدرجة 16. هوبلا $13. 1 2 3 هوبلا. ياك لا المهم 11. المهم 11 ديال هداكشي. المهم 11. 13 سير قريب داروا بك من نهار. النهار الثاني عندي في الخدمة. $12 كمال بلاتي. هوب بلا 1 2 3 وي. هذا محلو حقا نسيت ما قلتش لكم، ما تنساوش ديروا معاكم واحد like وتشتركوا ليا في القناة باش ديروا معاكم الجرس باش يوصلكم اي جديد. ونكملوا خبزه سير. شنو باغا واقفة زيد خلاص. هادي خاصكم تنوعوا، كتاخدوا حاجة واحدة خاصكم تنوعوا. لكن سير معليش خاص الدراري يرد لها $27. لا الرد لي هو ماشي هي. زيد دابا الدراري عندي $341.18. بصحتك يا خوش، بصحة. ما خاصو يخوق غير باش كيرتاح هنا. ليل قريب. اوه صحة. شنو خاصك؟ كلين كلاشين. صحة. شنو خاصك؟ صحة. $50. $27 خديت. هادي رد لها 8. رجع سير. عرفتو درت دابا شحال راس مالي؟ $710 راس مالي. رد لها داير 25. اهو سير. اهلا. 17. صحة. $4. 1 2 3 4. يا دير دوك جوج عمال بلاشي يمكن لي نوظفهم بحال. اختارت الدراري هذاك. دير كيبان لي الدراري هنايا غادي نوقف الفيديو. الى عجبكم ولا بغيتو جزء challenge ندير معاكم حتى نكبر المحل ولا اكبر محل في العالم. يلا ما تنساوش دير معاكم واحد like وتشاركوا في القناة وتهلاو.